واش حسين، واش بيك خويا؟ mode veille. اسكت عليا باللوطه، ماشي وقتك كاع، حياتي complète راهي en attente. هذه ما فهمتهاش، كيف حياتك راهي en attente؟ تبدي غدوه ال résultat تاع الباك، راني خايف، راني نرقيقي كاع. انا تخاف اسماعيل؟ الباك ماشي هو الصح، même الا ما جبتوش تعاودوا العام الجاي ان شاء الله وتجيبوا. شو كاين واحد عاود الباك سبع خطرات وما فشلش، ومن بعد دار الزمان دار الزمان، navigua poste عند الدوله، عالم l'assurance، اموراتو كاع واضحه. بلوطه، وشنو هو الامر المهم اللي استنيتو في حياتك؟ المنحة تاع البطاله. يوه، هذه حاجة مهمه. ايه تيفو فيا، راني نسقسي فيك اسئلة كبار عليك، راني نسقسي فيك شغل اسئلة XL وانت تلبس S. صح، اصبر اصبر، قول لي انت خدمت ولا ما خدمتش؟ امني والله ما على بالي لا خدمت ولا ما خدمتش، من قوة الباك عنده بزاف نسيت واش جاوبت، لا خدمت لا ما خدمتش، والله ما على بالي. عماك باللوطه كون غير جيت كيما انت، شغلك رفع عنك القلم direct. يا ودي الله يرفع شانك صاحبي. بصح قول لي انت كي تنجح ولا ما تنجحش واش كاين différence؟ باينة بلي كاين différence. déjà الحاجة الاولى كاع يروحوا الكادوات، انت كي تجيبو واش حاط روحك يجيبوا لك لامبورغيني تحلها بالخيط من الفوق بركة اسماعيل. انت حدك يعطوك 500,000 تهبط بها للبحر وباباك يقول لك flexi لي منها 150 والسلام. خلينا من les cadeaux، معليش راك t'imagines ما تجيبش الباك، دارنا كيف نقابلهم؟ ما تقابلهمش خويا، روح على ال côté ويتريقلت. صح بالك بلي صيف complet عيني ما نقدرش تطيح في عينهم، هذه ما خممتش فيها. دير نواظر ما يعرفوك وراك تشوف، ما تطيح عينك في عينهم ما والو. اوه ها هاك تشوف كل مشكل عنده حل غير تمعقدها. ايا واش تقول فيها؟ ندي صاحبي معايا للبحر يضرب عومات كدا ينحي الخمجه اللي في قلبه. واش من البحر يا بلوطه، ملي جوزت حياتي مسوسه والله ماني نستبن حاجة. تامني غير كيما رحت غرقت في البحر. ما تقوليش قبضتك la crampe يا ودي. واش من la crampe؟ كنت نخمم في السؤال الاول تاع l'anglais، الا درت الوالا vrai vrai faux ولا vrai faux vrai، حتى غرقت. يا حي تاك مضخمها برك، يقول لك لن يصيبنا الا ما كتب الله لنا. شنو ولا غير قلت نهبط صاحبي نجوزو يومين بدراهمك، ما كتبتش normal معليش. المهم انت ما تقلقش روحك يا خويا، واللي فيها الخير ربي يجيبها. هكا انا نروح. هاي يا صاحب صحتك، روح برك. كون غير نكون جبت حرب البارده صحيحه. ايه بصح حماصه يوري مليح. اسمعين حبيت نقول لك حاجة برك، imaginez الحومه قاعد تجيب الباك وانت لا واعرة. علاه تفكر فيا علاه؟ شو لو كان زعما نجيب 8.75 في ال maths ونجيب 11.24 في عربية معامل 3. One day later. نوض اسماعيل، مازالك راقد؟ النساء كاع راهم يزغرتو برا، وقيلا خرجت النتيجة تاع الباك. شكون قال لك résultat؟ يما بالك عارس. كيف عرس جماعي يتزوجوا كاع في نهار؟ دوك رجليها. واش مازال؟ دقيقة la connexion دقيقة. دايما النساء كاع فرحانين وانا الثانية. يا يما ال site bloqué، واش ندير؟ الناس كاع هم داخلين la charge. يا الانترنت هذه كيفاه؟ كل واحد و l'adresse IP تاعو، ما نقدرش نفهمك. على ما قلت لناش نشرو وحده. واش نشريو يا يما؟ نشرو adresse IP شغل كي t'imagines فيها في باطا، هذه داخل تليفون. دوك نعيط لصاحبي نقول له شوف لي وخلاص. باللوطه دقيقة دقيقة، activer mode ارضية، راني دايرو haut-parleur، راني مع الدار. خلاص خلاص اهدر خفيف، راني هابط نعوم ما تشدنيش. صحتك بصحتك. اسمع، الا عندك connexion نعطيك الرقم التسلسلي تاعي، شوف لي الا جبت الباك. مانيش عارف حتى خلاص، بصح معليش ابعد ابعد شوف ابعد شوف. لحقك خلاص. وصلني. nice صح. صح. ما تطولش يا حم بابك، ما تطولش. A few moments later. وعيط وعيط. حساب تضرب هذيك. oui. oui اسماعيل. normalement جبته هو. ما تمسخرش. normalement جبته هو. يا خويا كي تجي نضرب الباك. جبته يما. مراد ياك راسي ما تنجح. جابوا البكالوريا جابوا هذوك الغزلان.